تلقائي قدام المركز الوطني للفن العراء صباحنا مسرحية طحن الريح. دونك كالعادة باش نقدموا ان اتولي في دار الماريونيت مع جيجي. دونك تابعوني تو سويت. دونك الماريونيت اللي اخترتها لكم اليوم هي ماريونيت فيل اون كارتون. الوغ شنو باش نحتاجو للماريونيت هذايا؟ دونك باش نحتاجو رولو بابيي، ناخذ الكرتون من الداخل اللي فيه، نحتاجو كرتونة، بانتور، مقص وفتر، غطيان نتاع دبابس بلاستيك، خيط يكون خشين شويه موجودين هذوما في المارسيلية، وخيط نتاع صباط، وكل انا اخترت باش نخدم الكولا شو. اللي ما عندوش كولا شو ينجم يستعمل الكول فورت، فما حتى مشكل. دونك اون كومونس. الوغ البيرسوناج اللي اخترناه اليوم باش نخدموا بيه هو البيرسوناج نتاع الساحر افيك لو شابو لون. دونك سي ان بيرسوناج موجود في لي سيرك وكل شيء. دونك تنجموا تصنعوا اي بيرسوناج تحبوا عليه، لكن هذايا الشوا نتاعي. دونك اول حاجه باش نعملها باش ناخذ الكارتون نصور عليه لو فيزاج نتاع البيرسوناج نتاعي. بيان سور الناس اللي ما تعرفش تصور ما فما حتى مشكله، ينجموا يعملوا امبريسيون من الانترنت يلصقوا ديريكت على الكرتون بعد يقصوا. دونك نجموا نستعملوا في بلاصه الكريغري الكرتونه العاديه اللي تنجم تكون متوفره في الديار اكثر. فوالا دونك صورت الفيزاج نتاع البيرسوناج نتاعي. توا نقصوا هالبيرسوناج، نقصوا له الفيزاج نتاعو. دونك فوالا هذايا الوجه نتاع البيرسوناج نتاعنا قصيناه بعد ما صورته. بيان سور كيما قلت لكم الصغار اللي ما يعرفوش يصوروا ولا لي بارون اللي ما يعرفوش يصوروا ينجموا ياخذوا تصويره من الانترنت يعملوا لها امبريسيون ويلصقوها تو سامبلومون على الكرتون، فما حتى مشكله. دونك نورمالمون هذايا باش يكون البدن نتاع البيرسوناج نتاعنا وهذايا لا تيت. دونك اون بوزوان باش نلصقوا الراس بالفاسون هذايا. دونك بالطبيعه اللي عنده كولا شو يحطها من قبل تسخن في البريز شويه. et je colle donc الراس d'accord. ونوصي هنا ماذا بينا الحاجات هذيا ما يعملوهاش الصغار خاطر الكولا شو سخونه كورون دونك تحرق. ماذا بينا البارون هو يعاون الصغير في ليتاب هذيا. فوالا دونك لا تيت اي كولي دون لو كور، لا تيت اي بيان كولي دون لو كور كيما ترى. دونك توا باش نصوروا الكوستيم نتاع مسيو الساحر. دونك بيان سور بيسكو هو لابس شامبو، دونك انا في مخيلتي باش يكون لابس ان كوستيم. دونك نعملوا له الفيست نتاعو. فوالا نصور له كرافات بابيون هكايا اي دي بوطون. كيما قلت لكم نجموا تعملوا بوكو دو بيرسوناج، جوست نوري فيكم في التكنيك. دونك ليتاب اللي بعدها باش نحطوا اليدين والساقين نتاع الساحر هذا. كيما قلت لكم بكري احنا باش نحتاجوا خيوط نتاع صباط. دونك بالطبيعه عندنا زوز خيوط، دونك كل خيط نقسموه على 2 باش نتحصلوا على لي 4 مونبر نتاع البيرسوناج نتاعي. دونك ناخذ لا مواتي نتاع الخيط نتاع الصباط بالفاسون هذه، وناخذ الغطيان اللي قلت لكم نتاع دبوزه بلاستيك باش ننقب الغطاء نتاع دبوزه بلاستيك في الوسط وندخل الخيط بالفاسون هذايا. فوالا كيما تراو ونعمل نو بسيط. دونك نعمل عقده هكايا. فوالا فما مراحل ينجم لونفون يخدمهم هو، وفما مراحل يلزم البارون يعاونوا. دونك فوالا دونك هذايا لان دي مونبر تاع البيرسوناج نتاعنا. بالطبيعه انا خدمت لي 4 مونبر اللي هما باش يكونوا اليدين والساقين تاع البيرسوناج نتاعي اللي من بعد باش يتحول الماريونيت افيل تعمل لنا انيماسيون. دونك اول حاجه باش نعملوا توا الفيكساسيون تاع لي مونبر هذوما. دونك كيفاش طريقه التلصيق؟ اليدين كيما تراو هاهما زوز خيوط صباط لاصقين
في طابوات نتاع الطوابز باش يلصقوا بالفاسون هذايا منا ومنا. دونك انا كيما قلت لكم استعملت الكولا شو، لكن نتوما تنجموا تستعملوا كول نورمال والا في لي مومبر تنجموا حتى تستعملوا سكوتش، فما حتى مشكله. مي جوست الكولا شو اصح، هذاك علاش. وبيان سور اذا كان باش تخدم الكولا شو ماذا بينا البارون هو اللي يلصق مش الصغير، سورتو صغير اقل من 8 سنين خاطر ينجم يتحرق. فوالا دونك هذايا اليد الاولى لصقت بون، كيف كيف اليد الثانيه. حتى البارون يرد باله خاطر سخونه الكول هذايا. فوالا دونك هذوما اليدين نتاع البيرسوناج نتاعي. الساقين باش يتلصقوا من الشيره هذايا من قدام وين التصويره نتاع الشوميز نتاعو. دونك نقلبوا البيرسوناج بالطريقه هذيا ونسيسو يدينا بيان سور. فوالا حطيت الكول وابروبو الكولا شورا ولازمك فيسع فيسع تحط شنو الخيط باش تلصقو خاطر اذا شحت ما عادش تشدلك. فوالا الساق الاولى نكمل الساق الثاني نتاع البيرسوناج. وهي اوكازيون هذيا باش نعملوا حاجه مانيويل. ديجا ديما نقول هذيا لي بتيت انفون ماذا بيهم مش نهار كامل يعديو يلعبوا جو فيديو يلعبوا يشدوا الانترنت، ماذا بيهم يعملوا حاجه يدويه. فوالا نوتر بيرسوناج حاليا لصقوا لي مامبر تاعو. توا باش نتعداو ليتاب نتاع البانتور نتاع البيرسوناج. دونك فوالا باش نبداو تويكا في التلوين نتاع البيرسوناج نتاعنا اللي هو الساحر صاحب القبعه الطويله اللي هو موجود في لي سيرك، يعمل انيماسيون في لي سيرك. دونك هنا باش نستعمل الكولور نوار للكوستيم نتاعو وللشابو نتاعو والبلون للشوميز. وجو بو بيرسوناليزي كيما نحب انا هنا اخترت اللون الاكحل، نتوما تنجموا تختاروا اللون اللي تحبوه. بالنسبه للبانتور انا هنا استعملت لاكريليك اللي هو بانتور نتاع تو سوبور، لكن انت ماكش اوبليجي تستعمل لاكريليك، تنجم تستعمل الغواش اللي هو متوفر نتصوروا عند الصغيرات كلها. دونك نبدا في تلوين البيرسوناج نتاعي. دونك نبدا بالكوستيم نتاعو. بالطبيعه هذيا ليتاب ينجم يخدمها لونفون افيك برودونس، واذا كان يستحق انه البارون يعاونوا ما فما حتى مشكله خاطر لو بوت نتاع الاتولي هذا هو ان اتولي دو كولابوراسيون بين الصغير والبارون تاعو. فوالا تشوفوا هنا فما ارتيكولاسيون في اليدين والساقين تاع البيرسوناج نتاعنا. دونك البيرسوناج الى حد الان اكمل لكن ما ولاش ماريونيت. شنو ناقص باش يولي ماريونيت البيرسوناج نتاعنا؟ اللي ينقصنا هما خيوط يخرجوا من اليدين والساقين ويتربطوا من فوق. نورمالمون معناتها بور اون ماريونيت فيل عاديه كيما اللي في لي سبيكتاكل فما ان كخوا اللي هو يبدا معناتها اون بوا يتشدوا فيه لي مونبر تاع البيرسوناج ويتشد فيه الراس باش نجموا نحركوا الماريونيت نتاعنا. لكن بما انه احنا هنا سي اون ماريونيت سامبل بور لوتيليزاسيون في الدار، باش نعملوا خيوط يخرجوا من اليدين ومن الساقين وخيط يخرج من الراس في عصا. اذا كان ما توفرتش عندي عصا نجم نعوضها تو سامبلومون بقلم رصاص. دونك باش نوريكم تو سويت الطريقه كيفاش باش نعملوا. دونك تو باش نعملوا الخيوط نتاع اللي باش يخرجوا من لي مونبر نتاع البيرسوناج نتاعنا اللي هو الساحر باش تتحول الى ماريونيت. دونك باش ناخذ خيط قوي شويه كيما الخيوط هذوما اللي هما موجودين في الميرسوري. اذا ما توفرش الخيط هذا تنجم تعمل خيط اللي يجي. دونك باش ناخذ زوز خيوط طوال اللي هما باش يخرجوا للساقين وزوز خيوط اقصر
نستعملهم لليدين وخيط اقصر منهم للراس. دونك باش نبدا نعمل فيكساسيون تاع الخيوط هذوما. بالطبيعه انا هنا باش نعمل الماريونيت نتاعي وتولي تتحرك نورمالمون يلزمني عصا وتبدا بعيده شويه باش نجمو نحركوا باليدين الثقيل. اذا ما توفرتليش عصا في البريود هذايا ما لقيتش معناتها نستعمل ان كريون قلم رصاص فما حتى مشكل. دونك اول حاجه باش نبدا نعمل فيكساسيون تاع الخيوط تاع الساقين في لي دو اكستريميتي نتاع العصا نتاعنا والا نتاع قلم رصاص. دونك نحطو لاستيوس هنا، نحط نكته كول من هون نكته من هون. بون نقول قايل نجمو نربطو ديريكتومون، نقول لكم وين نجم، لكن تنجم تتحل اما بالطريقه هذيا بالكول نضمن اللي هي فيكسي بالكدا بالكدا. كيف زاده نرجع نقول لكم اللي ما عندوش كول اشو ينجم يستعمل حتى سكوتش ما فما حتى مشكل. فوالا دونك هنا لي دو اكستريميتي الخيوط سي بون لصقوا. نكملوا توا الخيوط نتاع اليدين. دونك نحطوا شويه كول منها وشويه كول منها. ديما نذكركم هنا اللي الكول اشو ماذا بينا يستعملها ان ادولت مش صغير ولا ديزون ان انفون نقولوا فوق ال10 سنين وياخو حذر زاده اذا كان مش مستانس والا البارون ينجم يعاون. فوالا دونك حطيت الخيط نتاع اليد كيف ندورو دو فاسون بور فيكسي على نفس الشيء هنا. نكمل في الوسط الخيط نتاع الراس. فوالا دونك نوتر ماريونيت بعد ما حطيت الخيوط في العصا او بيان قلم رصاص اللي استعملته. دونك كيما تشوفوا هنا انا اخترت اليوم بيرسوناج بتاع الساحر، لكن تنجموا تعملوا دوطر بيرسوناج باغ اكزومبل دي ماريونيت دي زانيمو ا 4 ممبر، لكن تحطوا بالفاسون هذيا معناتها الخيوط وتولي الراس يجي من الشيره هذيا وتحطوا الخيوط يطلعوا من فوق. هذه شخصيه الماريونيت نتاع الساحر، ان شاء الله تكون عجبتكم. دونك تابعونا على صفحه المركز وديما ابعثوا لنا بو كومونتير وتصور تاع محاولاتكم. اي على بروشين، باي باي.